تحذير عاجل لجماهير المنتخب المغربي رغم البداية القوية في مونديال 2026 والتعادل الثمين امام البرازيل، كاين ثلاثة ديال الاخطاء خطيرة اذا تكررت ممكن تحرم الاسود الاطلس من التاهل للدور المقبل. بصراحة المنتخب المغربي دار مباراة قوية وكبيره ضد البرازيل وخلى العالم كامل كيتكلم عليه، ولكن المونديال ما كيتسامحش، واي خطا صغير يقدر يكلفك الخروج المبكر مهما كانت الامكانيات ديالك. اول خطا هو تضييع الفرص السهلة امام المرمى. شفنا في مباريات كثيرة كيفاش المنتخب كيولي افضل من الخصم ديالو، كيضيع فرص كثيرة وفي الاخير كيتفاجئ بهدف ضد مجريات اللاعب. المنتخب عنده لاعبين كبار بحال ابراهيم دياز والسيباري وحكيمي، ولكن خاص استغلال كل فرصة ممكنة، خصوصا ضد اسكتلندا وهايتي، حيت هذه المباريات غالبا كتحسم بتفاصيل صغيرة. اما الخطا الثاني فهو التراجع للخلف بعد تسجيل الهدف. بعض المنتخبات ملي كتسجل كترجع كاملة للور وكتخلي المنافس يضغط عليها المباراة كاملة. هذا الشيء خطير بزاف، خصوصا في المونديال. المنتخب المغربي خصو يحافظ على الشخصية ديالو والثقة ديالو، لان القوة الحقيقية ديال الاسود الاطلس هي الشجاعة واللعب وعدم الخوف من اي منتخب. وقبل ما نوصل الخطا الثالث والاخير، الا كنتي كتشجع المنتخب المغربي وكتامن انه قادر يدير انجاز جديد في هذا المونديال، دير لايك للفيديو واشترك في القناة باش يوصلك كل خبر جديد على المنتخب المغربي. دابا نجيو للخطا الثالث، هو الاستهانة بالمنافس. بعض الجماهير دابا بدات كتفكر ان اسكتلندا وهايتي مباريات سهلة لان المنتخب تعادل مع البرازيل، ولكن هذه اكبر غلطه ممكن يديرها اي منتخب في كاس العالم معروف بالمفاجآت. وشحال من منتخب كبير خرج على يد منتخبات ما كانش حتى واحد متوقعها. اسكتلندا مثلا داخله بثقة كبيرة بعد الفوز ديالها الاول، وغادي تدخل مباراة المغرب وكانها نهائي، واذا المغرب ما خداش المراكز ديالو مزيان الامور تقدر تولي معقدة بزاف. المشكل ان الجميع كيهضر دابا على التاهل، ولكن التاهل مازال ما تحققش. خاص التركيز والانضباط والقتاليه حتى اخر دقيقة من اخر مباراة في دور المجموعات. الخبر الزوين هو ان المنتخب المغربي عنده لاعبين اصحاب خبره وعنده مدرب كيعرف يتعامل مع المباريات الكبيرة، وهذا الشيء كيخلي الجماهير المغربية متفائلة بزاف. ولكن السؤال اللي محير الجميع دابا هو شنو هو اكبر خطا على المنتخب المغربي في هذه المرحلة؟ تضييع الفرص، الاستهانة بالمنافس، ولا الضغط الكبير ديال الجماهير؟ اكتب لنا في الراي ديالك في التعليقات، وشحال كتوقع تنتهي مباراة المغرب مع اسكتلندا.